بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. الله أكبر. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह तिलावत फरमा रहे थे ज़ीनतुल कुर्रा जनाब क़ारी अब्दुल बासित अल मनशावी साहिब।